يا حبيباتي المقروط تاعنا شوف راه يتهرس وحده، شوف غير تشديه يتهرس وحده. شوف كيفاش جا. هذا هو حبيباتي، انايا غير وريته لكم parce que مازال ما شربتهش مليح ومازال ما غير باش نوري لكم كيفاش جا. نتمنى يعجبكم حبيباتي. ها هو، ها هو حبيباتي هنايا، ها هو كي جا داير مقروط. قطعته غير بيدي، ما درتش لا porte-pièce لا moule لا حتى حاجة، قطعته غير بيدي بهذه الطريقة هذه. جا شباب. هاهي كيفاش قطعته كيما la pyramide هكذا بالطول. هاهي كيفاش جا روعه، جا شباب، جاية مش جاميه من الزينة. شوفوا كيفاش جا، هاهي شوفوا هكذا التقطاع تاعو اللي قطعته جا روعه. هاهي جا هكذا، جا كيما هكذا. هاهو هنايا راه عاد يقطع حباباتي، voilà عاد يقطع. والاخر راني عاد دايرته هي يشرب العسل. voilà نخلي لكم الراحة حباباتي، وصيامكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. اللهم تقبل منا ومنكم ان شاء الله صالح الاعمال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.